بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تفسدوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدا أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عليكم شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وكلوهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا فبدارا أن يكبروا من كان غنيا عن الإسراف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. وإذا دفعتم إليهم أموالهم فاشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم وليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا ويصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين منهم فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأم السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين أو آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. ولكم مثل ما تركم أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين فلهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أم امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما الثلث فإن كانوا أكثر من ذلك فلهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الذي والله عليم حليم. تلك حدود الله من يطع الله ورسوله يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يأت الله ورسوله من حدوده يدخل النار خالدا فيها ولو عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن بالبيوت حتى يتوفاهن الموت ويجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأرضوهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم ولكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا وجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أن تأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه فقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من نساء إلا ما كسر إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت أمهاتكم اللاتي يرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما كسر إن الله كان غفورا رحيما.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وحل لكم ما وراء ذلك وأن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافين وما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة فلا جناح عليكم فيما تراديتم به من بعد الفريض إن الله كان عليما حكيما ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فممن ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله عليم أعلم بما إيمانكم بعضكم من بعد فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان وإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا بينا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل ألا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنكم نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما وما تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا واسألوا الله من الفضل إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبا منهم وآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء ما فضل الله بعضهم على بعض بما أنفقوا من بعض والصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن واخذوهن فاجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم ولا تبتغوا عليهن قدر سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما وبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حكيما خبيرا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله يحب كان مختارا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر يكون الشيطان له قرينا كرينا وماذا علم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة من تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنب إلا عابري سبيل حتى تغتسلون وإن كنتم مرضوا على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا فلما ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا لم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلال ويريدون أن يضلوا السبيل والله أعلم بما آتاكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا يحرمون الكلمة عن مواضع ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وأرائنا ليا بألسنة مطاعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم لولا يؤمنون إلا قليلا يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معهم من قبل أن نطمس وجوها فنردوها على أدبارها ولنعنهم كما لعنا أصحاب النسي وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر يشرك به ويغفر ما دون ذلك من يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقول الذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سمعنا أولئك الذين لعنهم الله من يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نكيرا يسور الناس لا ما آتاهم الله من فضل من فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم
نارا كلما غاضت جلود بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات يدخلون جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ولهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليكم وما أنزل من قبل يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريدون الشيطان يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى رسوله رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصبتم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوا يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم واردان باعثهم وكلهم بأنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول الله ليطيع بإذن الله ولو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوكم فاستغفروا الله ويستغفر لهم الرسول ووجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن يقتلوا أنفسهم ويخرجوا من ديار ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم أشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما يطيع الله ورسوله أولئك هم الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل من الله يكفى بالليل ما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم وانفروا فتبادل وانفروا جميعا وإن منكم لمن لا يبطئن من أصابكم مصيبة فقد قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولكن أصابهم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينهم مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما وليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالحياة الآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فليقتل أو يغلب ثم يؤتي أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية ظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا لم تر الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس خشية الله وشد خشية وقال ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قريب والآخر خير لمن اتقى ولا تظلمون قتيلا فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة ومن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله ومن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصاب من حسنة فمن الله وما أصاب من حسنة فمن النفس فمن النفس أرسلنا النادي رسولا وكفى بالله شهيدا من يطيع الرسول وقد أطاع الله ومن تولى وما أرسلنا غنيما فيذا ويقولون طاعة وإذا برزوا من عندك بينا طائفة منهم غير الذي يقول والله يكتب ما يبيتون فاردا تفكر الله وكفى بالله وكيلا أفلا يدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلنا نفسك وارد المؤمنين وعسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله ولا كل شيء مقيتا وإذا خشيتم دائما وحيوا بأذن منها وردوها إن الله كان على كل شيء نصيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم من المنافقين فئتين والله وركتم بما كسبوا تريدون أن تهتدوا من أضل الله ومن يضل الله ومن لم يضل سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا وتكونون سواء ولا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوا فاقتلوهم ما حيث وجدتم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءكم وحذرة صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلا قاتلوكم فلا قاتلوا من يتذلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام وما جعل الله لكم إليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوا ويأمنوا قوم كلما ردوا إلى الفتنة يركسوا فيها
فإن لم يعدلوكم أو يلقوا إليكم السلام يكفوا أيديهم ويؤخذوا فخذوهم وقتلوهم إذا كفتم أولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا وما كان للمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا أن خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنا ودية مسلمة إلى أهله لا أن يصدقوا من كان من قوم عدو لكم ومؤمن فتحرير رقبة مؤمنا وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق ودية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له ولهم عذابا عظيما يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا وتبتغون عرض الحياة الدنيا وعند الله معالم كثيرة ذلك ورد منكم من قبل فكان الله عليكم ومن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم وفضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين أجرا وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين القاعدين أجرا عظيما درجات منهم ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مفسدين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها وأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والبلدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله يدرك الموت وقد وقع أجر على الله وكان الله غفورا رحيما وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا وإذا كنتم في مفاقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معكم وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معكم وليأخذوا وزرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لا تغفرون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم مائلة فيأخذن ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وحوزوا خذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم إذا اطمأننتم وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا بابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإن لهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراكم الله بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل الذين يختارون أنفسهم إن الله لا يحب من كان حبانا نثيما لا يستغفون من النساء لا يستغفون من النساء من الله وما هم يبيتون ما لا يرضى من القول فكان الله بما يعملون محيطا أنتم هؤلاء يجادلتم عنهم من في حياة الدنيا ومن يجادل الله عنهم يوم القيامة من يكون له عليم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفور رحيما ومن يكسب إثما فإنما يكسب على نفسه فكان الله لمن حكيما من يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم ما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف وإصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك من يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا يدعون من دون الله إناثا ويدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لتأخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولو دلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم وليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم وليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان لا غرور لولا مأواهم جهنم ولا يجدون عنها بعيدا والذين آمنوا وعملوا الصالحات ندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وعد الله يحكم واستقوا من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا
ومن يعمل من الصالح من ذكر وأنثى ومؤمن أولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون فتقا نكيرا وما تبديلا ممن أسلم وجهه لله ومسلم واتبع ملة إبراهيم حنيفا ما اتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا ويستفتون من في النساء قل الله يفتيكم به إنما يتلى عليكم من في الكتاب اليتامى النساء اللاتي لا تؤتوهن وكتب عليهن وترغبون أن يدركوهن والمستضعفين من الولدان والذكور من اليتامى واليتيم وما تفعلوا من خير فإن الله كان عليما وإن الله كان به عليما وامرأة خافر أهلها نشوذا وورية فراجنا حليما يصلحها بينهما نصلحا وصلوا خير وهدرة النفس وأحضرت الأنفس الشح من تحسن وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولم تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء أو ولو خرجتم ولا تميلوا كل الميل وتذروها كالمؤلقة وأن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وأن يتفرقا يغني الله كل من سعته وكان الله واسعا حكيما لله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إياكم أن اتقوا الله وأن تكفروا من الله من لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله هو غنيا حميدا ولله ما في السماوات ما في الأرض وكفى بالله وكيلا وإن شاء يذكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم وللوالدين والأقربين من يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تردوا إن الله كان عليم إن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا وبشر المؤمنين بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أن يبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزئ بها ولا تقعدوا معهم حتى يحودوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن قال لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معهم إن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحفظ عليكم ونمنعكم من المؤمنين والله يحكم بينهم واليوم القيامة ولم يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا الصلاة إلى الصلاة وأقاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله إلا هؤلاء ولا إله هؤلاء يضل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا للكافرين أولياء من دون المؤمنين يريدون أن تجاروا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولا تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا في دينهم بدينهم أولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي المؤمنين أجرا عظيما وغفر الله بهذا إن شكرتم وآمنتم كان الله شاكرا عليما لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا توفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجرهم كان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتاب من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك فآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور ميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تدعوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ما نقضي ميثاقهم وكفر بآيات الله وقتل الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفر ولا يؤمنون إلا قليلا بكفر قولهم ولا مريم موتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح ابن مريم ورسول الله وما قتلوه ما صلبوه ولكن شبه لهم إن الذين اختلفوا فيه في شك منهم
لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ولا يوم القيامة يكون عليهم شهيدا وبظلم من الذين هادوا وحرمنا ما حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنهم وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعد وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين الا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما انزل اليك انزله بعلمه ولكن الملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفرهم ولا ليهديهم طريقا الا طريق جهنم خالدين فيها ابدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دين ولا تقولوا على الله إلا كلمة المسيح عيسى ابن مريم وكان رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروحا منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه إن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون له عبدا لله وللملائكة المقربون ومن يستنكف عن عباده ويستكبرون فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا من الصالحات ففي وجوههم وجديد من فضل وأما الذين استنكفوا واستكبروا ويعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به وسيدخلهم برحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم بالكلالة امرؤ هلك ليس له وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجال ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.